تسناو الجديد. تحياتي خوتي المغاربة، دائما شعارنا هو الله الوطن الملك والدماج السجين. تحياتي لكم خوتي من جميع احياء العالم. تحياتي للرؤساء، ما تعيطوش لنا حنايا. تحياتي ال quatre drapeaux، ال quatre. اكسيون، يلا خويا. شداني. ها الكاميرا خصكم تشريو لي خوتي. شريو له بحال هاد الكاميرا، تعاملوا الكاميرا. معاه. وتحياتي للاستاذه هند، وتحياتي للجمعيات ديال المانيا وفرنسا واسبانيول اللي عندهم غيره على الدماء الساجين، وتحياتي هذا هو البوشيين. تعاونوا مع النقايدين. اسمع لي، حنا البوشيين، حنا الدعم راسنا براسنا، والله اللي معاونا وتا شي واحد معاون. هادو ماشي الدامجه ولا نوريكم في الحوت، تيبيعوا الحوت باش تمشيوش للحبس، تيبيعوا الخضره، تيبيعوا ال fruits، يعني ما تديرش شي حوايج خايبين، ولا تدير شي حوايج خايبين راه كاين القانون، وتا واحد ما يفوق، حتى واحد ما فوق القانون عشيري. وبالنسبة هذا الايوب هذا هو تيخدم مع الياس قراري، وتحياتي للدعم ديالكم كاملين. والبارح راه كان معايا البارح واليوم راه stream مع 8. تحياتي خويا الزبش. تحياتي لولاد البلاد والناس اللي ضاربه معنا كاملة، واللي مدوزه معنا السجن، واللي دوزه معنا الحماق، واللي دوز معنا كل شيء. المهم حنا ما بغيناش نبانو في الشاشة وما بغيناش نبانو كاع في ال social media، فهمتيني؟ ما بغيناش كاع حنا نبينو هذاك الشيء باش ما يتاثروش وحدين اخرين بينا حنايا، فهمتيني؟ دابا حنا من هدار السيمو ووضح لي الامور، قلت نشارك معاه في الفيديو ونقول اللي كاين. المهم ما عليناش، القناة الصغيرة وهذا الشيء اللي بادي فيه بنادم، وهذا الشيء اللي كذا هضرنا فيه هذيك النهار، راه هذا الشيء ساهل. الحبس مشى شحال هادي، واللي ضربوا العناصر اللي كانوا شي توجهوا شي حاجة اللي تيقول لك كاينين وموجودين وواقفين وجايب الحقوق وجايبين بزاف د الحوايج، ما جايب حتى واحد شي حاجة. حنا دخلنا صغار، حررنا بزاف د الحوايج، طاكينا على ولد البلاد، طاكينا على الرجال، طاكينا على الدراوش العياق، سالينا معاهم. وهذا الشيء هادو عارفينو غرباوه، عارفينو كيزاوه، عارفينو ولاد جديده، عارفينو فواسه، عارفينو كلشي. حنا ما طلعناش في ال social media، ما بغيناش نهضروا، ولكن غندير القناة وغادي نبدا معكم مواضيع. المهم سفيان خويا من الناس. سنين دوزنا، 10 سنين دوزنا بالرجوله ودوزنا بصحتنا. الحمد لله، المغرب كامل تيشهد بهذا الشيء هذا. ودوزنا بزاف د الحوايج وراجعنا نفسنا وراجعنا اخطائنا وتصلحنا وعشنا مزيان بخير، خرجنا الحمد لله بخير، بعدنا من تحرميات، بعدنا من الخواض، بعدنا من اي حاجة اللي هي غتضر بنادم ولا غتضرنا حنا ولا غتضر والدينا، وطلينا على الحقيقة. الحقيقة انا ما طلعش على بنادم باقي ما شافهاش، من توصل الحقيقة وغادي تشوفها غادي تندم. انا نوصل لكم هذا ال message هادي، وتحياتي لكم كاملين والدراري كاملين يدوزوا معنا 10 سنين ما دات والو، كلشي داز بجهد الله. بالعكس، عرفتي حق الرجال وحق الشمايت. وباقي نديروا اي حاجة ونعاودوا اي حاجة ونوصلوا اي حاجة، وتا واحد ما ييأس وتا واحد ما يفقد الامل شي حاجة، ويدير يقونوا مع الله ويصلح الاخطاء ديالو. والسلام عليكم الرجال. وشوفوا خوتي، الجبهة ديال الصلاة ديالو تيصلي، راه ما تيسكر ما تيتقرقب ما تيكمي. لا، من خرج. خدام الحلال، من خرج مع 10 سنين. واحد السيدة راه في اسبانيا، الله يسهل عليه معاها، الله يبعد الخصوصيات ديالو هذوك. امي منانه اللي تكرفصات عليه وتابعت عليه، الام الحنونه، الام اللي وقفت مع ولدها، الام اللي عرفت ولدها بانه درويش وهي اللي والداه، وجميع الامهات في هاد نهار الجمعة. اللي عنده شي خوت يتهلا فيهم ويسالي يا بنادم. العز خويا سفيان. اللي عايز لك الانكو واللي يبغي يبين لك شي حاجة زوينة، راه كاينه الخسران وكاينه الدمار. لا ما يبين لك بنادم الربح، الربح ما يبينوش بنادم، شوف الخسران، فهمتيني؟ المهم موعدونا تنفتح. غيفتح قناة في اليوتيوب وبغيتكم تدعموا سفيان ولد منانه. مواضيع اخرين. مواضيع اخرين. ها هو في la ville، وكما تشوفوا ها سفيان الرجولة باقي شاب، وان شاء الله باذن الله خصو الدعم من الرعاية لاحقة محمد السادس على خدمة السجناء. والمغاربة اللي في اوروبا، خارج الوطن وداخل الوطن، بين هاد السيد هذا راه تايب لله وصحته ما تيخدمهاش على الفقراء، تيخدمها على الطاغيين اللي تيطغاو. هو تحرر. خوتي، راه كيما الفيديوهات اللي شفتوها اللي سرقوا لخويا التليفون، يعني راه اي انسان في المغرب راه خويا، فهمتوني؟ ودابا خوتي، حنا راه شدوا البنات، راهم في براكم مع مشاو الدراري ديال بيرانزاران كاملين والحومه كامله، باش هذا يكون message العبارة لاي واحد تيطغى، وحنا مع كلمة الحق، فهمتيني؟ احنا هابطين حقاش حنا ولاد قنيطره، فكوها بيناتنا، ما بغيتوش تفكوها بيناتنا، حقاش حنا تنوض الكزاره، وقبل ما نوض الكزاره المخزن تدخل. نتوما مع عائلات محال، واش دختوا ولا مالكم؟ هذا راه هو ولد اختي زهير اللي في الانجليز، وشحال هادي ما هبط للحومه ديالو اللي بعيد، وما تحياتي، تسلم على العشران حقاش السلام راه عليكم الخوت، كي داير؟ لاباس؟ كلشي ça va؟ الحمد لله. شي تحيه. شنو بان لك في هادشي دابا اللي شتي الفيديوهات اللي هزوا لخويا التليفون، ياك؟ اه صاحبي، ما فهمت والو صاحبي، قدام وفي الدرب الدار يعني جا تتسمى بنادم. تيسامحهم الدرب، راه ما محميش، راه محمي بالله وبالرجال وبالكاميرات، باش ما تغلطوش وما تدوخوش، فهمتي؟ سعد، سعد، اش اش، زيد زيد. انا الدراري غادي بالغدا لكم، وانا غادي ناخذ الموطور، نهبطوا لتحت ونعرفوا شنو كاين، ولا لكم شي بغا يمشي بلا ما يدخل لا مخزن لا والو، ولكن نتوما ما تسمعوش المخزن. سمعنا، حنا جايين لكم، ما تدخلوا، ومازال راه التليفون يرجع، حنا التليفون يرجع، وهذيك البلبلة اللي درتو في الدرب دايزه الموطور تقتلوا الدراري الصغار، الناس الطبيعة كاملين كاينين، نشوفوا الحقيقه، ولكن اقسم بالله العلي العظيم مسألة القضية مثل 12% كاين لكم كاع الحقيقة في دقيقة و5 دقائق، غير السيمو ولا كرهوه، كلمة الحق تيجاهد، هو راه يوميا خدام، هاني خدامين نتوما، السيمو راه كاع ما تينعس دابا مع ولاد الشعب. بديت ال bricolage، غادي نهبط هاد السلعة البار باش نجمع ثلاثة الزرقات. اختي هند، ماما هند.